فهنا السؤال بيسأل explain how zinc oxide is converted into zinc. Your answer include details for how the heat is produced and the equation for all reaction you described. فاجي هنا اوصف ايه؟ اللي اقوله هنا ان التمبريتشر طبعا انا هسخن هو عنده 907 وهو هيسخن ل 1000. يعني بمعنى اصح ان انا التمبريتشر اللي هسخن ليها اعلى من البويلنج بوينت اللي عندي. فمعنى ان التمبريتشر اللي عندي اعلى من البويلنج بوينت فبقول له التمبريتشر از اباف 907، يعني دي اعلى من البويلنج بوينت اللي عندي. فبمعنى كده ان انا هعمل ايفابوريشن لمين؟ للزنك. طب يعني انا قدرت هنا اتخلص من الزنك ازاي؟ بايفابوريشن. طب وبعدين بعد كده اعمل له كوندنسيشن. يبقى الطريقه الاولى هنا لما يقول لي اكسبلين هاو زنك اوكسيد از كونفرتد انتو زنك، ان انا عملت له ايفابوريشن ازاي؟ لان انا عديت البويلنج بوينت بتاعته هيسخن هنا اعلى من 1000، اعلى من 907. يبقى لما اعمل باي هيتنج تل 1000 دي هتبقى is more than the boiling point of zinc that to be vaporized. يبقى انا كده بخرته. بعد كده بقى محتاجه اعمل ايه؟ اعمل كوندنسيشن. بعد كده اكسبلين هاو زنك بريديوس، اعمل له بعد كده ايه؟ كوندنسيشن. يبقى انا هنا عملت له ايفابوريشن وبعد كده ارجع اعمل له كوندنسيشن. State the name of physical change for conversion of gaseous zinc into zinc. طبعا لما اجي احول ال physical change، طبعا ده اللي قلنا الكوندنسيشن بتاعنا. في حاجه ثانيه كنت عايز اقولها هنا بالنسبه للايكويشنز ما قلناهاش، ان هي بتاعت تكمله الايكويشنز. كنا بنحصل هنا عندي ايه؟ ان الكربون لما كان بيتفاعل مع كربون مع اكسجين كان بيطلع كربون دايوكسيد. وبعد كده الكربون دايوكسيد لو دخل مع كربون تاني كان بيطلع كربون مونوكسيد. دي تنفع. وبعد كده اخد الزنك اوكسيد مع الكربون مونوكسيد يطلع لي زنك وكربون دايوكسيد. دي طريقه. في طريقه ثانيه ان انا كنت اخد الكربون مع اكسجين بس ليميتد اماونت هيطلع لي كربون مونوكسيد. اخد الكربون مونوكسيد على طول مع الزنك اوكسيد يطلع زنك وكربون دايوكسيد. دي برضو طريقه. في طريقه ثالثه ان كان ممكن اخد الزنك اوكسيد مع كربون بس يطلع زنك وكربون مونوكسيد. دي بالنسبه للايكويشن اللي كانت معايا. طب وبوصف فيها ايه بقى؟ بقول له ان دي اكزوثيرميك ايكويشن. يبقى ده الاكزوثيرميك رياكشن اللي عندي. يبقى اول حاجه لما الزنك اوكسيد هتحول لزنك بيتحول ازاي؟ بالكربون ريديوسد باي كربون. فالكربون الاول ممكن يعمل اوكسيجين يتحول لكربون دايوكسيد وبعد كده يبقى مونوكسيد ويدخل مع الزنك. وينفع هو مباشر يدخل على طول مع الزنك اوكسيد ويحصل ريدكشن فيعمل ريدكشن الزنك اوكسيد انتو زنك وكربون مونوكسيد. وقلنا هنا بعد كده الزنك بريديوس ازاي؟ قلنا ان انا هنا هعمل ايفابوريشن لان اعلى من البويلنج بوينت بتاعته وبعد كده نعمل كوندنسيشن. During rusting of steel can be prevented by coating the steel with layer of zinc. Zinc is stretched so that the steel exposed to air and water. طبعا لما باجي اتكلم على الساكريفيشال بروتكشن كنت بوظفها ازاي؟ كنت بقول zinc is more active than iron, zinc oxidized, iron reduced, zinc corroded, and iron doesn't corrode. يبقى الاصل بالنسبه لي لما باجي اوصف الساكريفيشال بروتكشن بنوصفها ازاي؟ كنا بنقول zinc is more active than iron, so zinc oxidized and the iron reduced, zinc corroded and the iron doesn't corrode. When sample of steel is added to dilute hydrochloric acid, an aqueous solution of iron 2 chloride FeCl2 is formed. When sample of rust is added to dilute hydrochloric acid, an aqueous solution of iron 3 chloride is formed. فجاب هنا aqueous sodium hydroxide is added to the solution of iron 2 chloride and iron 3 chloride. Complete the table to show the observation. فجاب هنا aqueous sodium hydroxide مع الايرون 2 مع الايرون 3. طبعا الاكوس صوديوم هيدروكسيد مع الايرون 2 كان بيدي عندي جرين بريسبتيت، لكن بالنسبه للايرون 3 بيدي ريدش براون بريسبتيت.
بيقول هنا solution of iron 2 chloride and iron 3 chloride were added to solution of potassium iodide and acidified potassium manganate. The results are shown in the table. وجاب هنا iron 2 و iron 3. طبعا معنى انه يجيب حاجه في الايرون 2 هنا ما اتفعلتش، يعني هنا ما حصلش رياكشن، وبعد كده لما قال ان مع بوتاسيوم مجنيت بقت بيربل تو كلرلس يبقى كده حصل اوكسيديشن. هنا لما اخد الايرون 2 وتحول لايرون 3 اوكسيديشن. يعني عشان افهم السؤال ده بتعامل معاه ازاي، انا اشوف بتعامل من ايه لايه. هنا ايرون 2 يعني اف اي 2 وهنا اف اي 3. لو حولت من 2 ل 3 يبقى كده هعمل اوكسيديشن، ولو حولت من 3 ل 2 يبقى كده هعمل ريدكشن. فهنا فين الاكسيديشن؟ لما تتفاعل بوتاسيوم مجنيت يتفاعل من ال 2 هيروح ل 3 اهو كده، دي اوكسيديشن. هنا ال 3 هيتفاعل عشان يروح لل 2 يبقى كده حصل ريدكشن. بيسأل بقى what type of substance that cause potassium iodide to turn from colorless to brown. طبعا احنا في حاجه عايز اقولها، ان البروسس عكس الايجنت. يعني ايه؟ يعني اللي يعمل اوكسيديشن reducing agent واللي يعمل reduction oxidizing agent. احنا قلنا اللي حصل هنا في البوتاسيوم ايودايد ريدكشن، يبقى البوتاسيوم ايودايد في الوقت ده ايه؟ اوكسيدايزنج ايجنت. لانه حصل له ريدكشن. طيب بعد كده وات ايفر سبستنس بوتاسيوم منجنيت، البوتاسيوم منجنيت عملت اوكسيديشن يبقى هي تعتبر ريديوزنج ايجنت. طيب which ion in iron 3 chloride cause iodide to turn from colorless to brown. طبعا المسؤول هنا عن اللي تشينج الايرن 3 والمسؤول هنا عن اللي تشينج الايرن 2، فهنا المسؤول مين؟ الايرن 3. ممكن نشرح مرة تانية ال oxidation و reduction؟ ليه ما عملناش العكس؟ مش فاهم. يعني من no change ل solution turns from كذا لكذا. انا ماشي ده كده. reduction. هو ده بوتاسيوم ايودايد اهو، بوتاسيوم ايودايد مع الايرن تتفاعل؟ ما no تفعلش، change. نو تشينج. طب ومع 3 اي معنى كلمه رياكشن يعني ايه؟ يعني ان اللي عنده ده يتحول للتاني. يعني انا اصلا الرياكشنز هنا ما فيش الا 2 هيتحول ل 3 او 3 يتحول ل 2. هنا 2 مع البوتاسيوم ايودايد نو تشينج، ما حصلوش حاجه. في 3 مع البوتاسيوم ايودايد turns from colorless to brown يعني اتحول ل 2، يبقى كده حصل ريدكشن. طب هنا اللي اتفاعل فين؟ عند ال 2 عشان يروح ل 3، يبقى كده حصل اوكسيديشن. يبقى لو جبت الايكويشنز نفسها اشوف مين اللي حصل له اوكسيديشن مين اللي حصل له ريدكشن. ال 2 لما يبقى 3 كده اوكسيديشن، واما 3 يبقى 2 يبقى كده ريدكشن اهو. يبقى انا هنا اهو، هنا ده اللي اتكون هنا يعني 3 هيتحول يروح ل 2، معنى انه حصل رياكشن يبقى يتحول ل 2 يبقى حصل ريدكشن. هنا 2 حصل رياكشن يعني يتحول ل 3 يبقى اوكسيديشن. طب حصل هنا ريدكشن يبقى ده اهو اوكسيدايزنج ايجنت، وده طالما عمل اوكسيديشن يبقى ده ريديوزنج ايجنت. طب مين مسؤول عن تغيير الكلر؟ هنا الايرن 2. مين مسؤول عن تغيير الكلر؟ هنا الايرن 3. فهاجي في الاولى هنا بيسال هنا على مين؟ على البوتاسيوم ايودايد، يبقى يعتبر ايه؟ اهو بوتاسيوم ايودايد اهو، اقول له اوكسيدايزنج ايجنت. طيب وتحت هنا بيسال على اسيديفايد بوتاسيوم منجنيت اللي هو ده اهو اللي عمل اوكسيديشن، يبقى هو نفسه ريديوزنج ايجنت. which ion iron 3 chloride cause. في الايرن 3 كان الايرن 3 نفسه. هنا في الايرن 2 كلورايد الايرن 2 نفسه. تمام؟ تمام. ده الامتحان الثاني. تعالوا بعد كده نشوف الامتحان الثالث.
ده جون 16 فارين 3. جايب اول حاجه البلاست فيرنس. في حاجه عايز اقولها لكم على البلاست فيرنس قبل ما ابدا احل تفهموها كويس. الايكويشنز اللي موجوده قدامكم دي انا عايز اشرحها لكم، يعني نبقى فاهمينها. في ناس كتير حافظاها بس ما بتعرفش تجاوب الاسئله اللي عليها. الرياكشنز 3 انواع اللي هتتم عندي هنا. في ريدكس رياكشن، في اكزيثيرميك ايكويشن، في نيوتراليزيشن رياكشن. فين الكلام ده بقى؟ اهو هنا الايكويشن ده اهي دي الاكزيثيرميك، والايكويشن ده اهي اللي بعدها على طول ثيرمال ديكومبوزيشن. بعد كده دي نيوتراليزيشن، اسيدك وبيزك اوكسايدز. الاثنين دول ريدكس. لازم نبقى عارفين اللي انا كاتبه ده. طيب تعالوا بقى نحل. Which reaction is used to increase the temperature؟ يبقى الاكزيثيرميك equation، يبقى اخد number A. Which reaction is an example of thermal decomposition؟ يبقى number B. Which reaction carbon both oxidized and reduced؟ oxidized و reduced للكربون نفسه number D. بعد كده which equation shows the removal of impurities of iron؟ number C. يبقى ايه؟ شيل impurities عشان يكون لي slack. Which equation shows reaction acidic و basic impurity substance اللي هي neutralization برضه number C. بعد كده use the diagram of blast furnace to help your answer of the questions. يقول هنا what enter in the blast furnace at X، والحاجة التانية what leaves at Y. لما نيجي نبص أصلا على بقية الليبلز أهو، هنا اللي بيدخل عندي الإكس ده الهوت اير، واللي بيخرج عندي عند الواي هنا اهو المولتن اير. طب واللي كان هيخرج هنا عندي هنا قبلها بشويه كان السلاج، هو مش طالبه دلوقتي بس كان هيبقى السلاج. واللي بيدخل هنا من فوق اللي هو الكوك واللايم ستون والهيماتايت. Number 2 name the two gases that leave the blast furnace. الجازز اصلا اللي بتخرج عندي منه من البلاست فيرنس عندي الكربون مونوكسيد والكربون دايوكسيد وينفع نيتروجين، لكن دول اكتر حاجتين موجودين. اشمعنى؟ لان هو المفروض لما بيمر عندي اكسجين فبيحول الكربون في الاول خالص لكربون دايوكسيد، وبعد كده الكربون دايوكسيد مع كربون طلع كربون مونوكسيد. فاكتر اتنين جازز مريت بيهم دلوقتي الكربون دايوكسيد والكربون مونوكسيد. Graph. The graph shows how mobility of iron change as percentage of carbon and iron changes. هنا inversely قدامي اهي. Will describe how the mobility of iron change as the percentage of carbon dioxide change. اجي ابص هنا الاحظ ان دي موجوده عندي inversely، فبقول as the percentage of carbon increases اهي mobility decreases، عكس بعض. طيب iron obtained from the blast furnace contain high level of carbon. Explain how the amount of carbon in the iron be decreased. طبعا الكربون بيروح ازاي؟ لما بفعله مع اكسجين يبقى by belonging of oxygen carbon change to carbon dioxide. بعد كده number 2 اول حاجه بيقول give the name of F. F عندي ده دي الكين 1 2 3 4 يعني بيوتين. بعد كده
identify two compounds that are members of same homologous series. الكومباوندز عايز هما مين ويعتبروا same homologous series. same homologous series عندي موجود عندي اثنين. ينفع اخد الاي والاف same homologous series عشان الاثنين الكين زي بعض والجنرال فورمولا بتاعتهم CnH2n+2. وينفع كنت اخد عندي الاي والبي علشان الاثنين الكين والجنرال فورمولا CnH2n بس. بعدها explain why two compounds are isomers. Two compounds are isomers to each other. Explain why they are isomers. نشوف الايزومرز اللي عندي يكون اثنين عندهم same molecular و different structure وده يبقى الريزن بتاعي. فلما اجي للاي والاف هلاقي الاثنين زي بعض. بيوتين، يعني هنا ده بيوتين وهنا ده ميثايل بروبين، المهم الاثنين C4H10. ففي الوقت ده بقول الاثنين ايزومرز. ليه؟ عشان عندهم same molecular but different structure. بعد كده explain why B is unsaturated hydrocarbon. في الإجابة هنا في حاجة لازم أكون عارفها. في واحد يقول لك contain double bond. لو قلت contain double bond يبقى تاخد مارك واحد لأنه حدد حاجتين unsaturated وhydrocarbon. unsaturated يعني contain double bond وhydrocarbon contain carbon and hydrogen only. Describe how D is manufactured from B. You have a chemical reaction, give chemical equation for this reaction. D from B. D from B. اهو الايثين عايز احوله ايثانول. طبعا الايثين لايثانول بضيف عليهم ووتر في وجود تمبريتشر والكاتاليست. اهو نكتب الايكويشن مع بعض. اهو اكتب الايكويشن. الايثين اللي هو C2H4 لما اضيف عليه ووتر هيتحول عندي C2H5OH. ده الايثين مع ووتر بقى ايثانول. طبعا ده كان في وجود التمبريتشر وعندي بريشر وفي نفس الوقت بنستخدم فيه كاتاليست هنا بيكون فوسفوريك اسيد H3PO4. Compound A form an addition polymer. Draw two repeated units of an addition polymer from A. نشوف ال A. هو عايز طبعا يرسم two repeat units من ال A. ال A عندي اهو. نفس الفكره هعمله الاول، احوله الالكين الاول وبعد كده اعمل two repeat units. فاحوله مونيمر على شكل مونيمر C دبل بوند C الاول اهو C دبل بوند C. اجي شلت هنا C دبل بوند C اهي خلاص. هنا بقى دي معاها ايه H في ناحيه وسي اتش 3 في ناحيه اهي. وهنا معايا H في ناحيه وسي اتش 3 اهو. ده كده المونيمر. احوله البوليمر بقى اعيده مرتين يبقى 1 2 3 4 واكتب بقى CH3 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 بوند بوند هنا كده. فوق هنا كان H H H H. يبقى ده 2 repeated unit للبوليمر. بعد كده clean dry air contain mainly nitrogen and oxygen. Name two other gases that are present in clean air. ممكن عندي كربون دايوكسيد من الحاجات الموجودة عندي. أي نوع